الاشكال هنا، مادام تكلمتي على الاعلام وعلى، هو ان هذوك المسؤولين، مسؤولين لا ديال التحكيم، مسؤولين اللي كتكون شي قضية بحال هذه القضايا كيخرجوا في منابر معينة محددة. محدده، وكيكون داكشي orchestré. حسن حسن حسن، اشنو السبب؟ اشنو السبب؟ اشنو السبب؟ لان المؤسسة تاع التحكيم ما تتخرجش بيان، خاصها تخرج بيان، اما ما يمشيش لمنابر معينه، لانه يعني انا على الجميع. يعمم على الجميع، ما خصوش يكون في منابر معينه، لان هذا هو المشكل الكبير، انا هذا هو اللي تكلمت فيه. اللي كيبغي يخرج شي واحد كيخرج في واحد المنابر معين. وهذا لا يجوز. انا نعطيك مسؤول الجامعه، كان موضوع ديال واحد الجدل، وكنت جالس مع واحد الاخ حتى هو صحفي في منبر اللي كيدوزوا فيه منبر. انا عيطت ليه ما جاوبنيش، عيطت ليه هو حدايا جاوب، داز معاه. انا امتى غيعيط ليا؟ حتى غنجيب واحد غادي يبقى ينتقد فيه، حسن وهادي، وغادي نذكروا بهاد. دابا نتوما واش باغيين تخرجوا للاعلام ولا باغيين الاعلام ديالكم على المقاس مفصل ديالكم؟ او على المقاس. شي حوايج. انا ما كنشككش في الاخوان ديالنا في المنابر. تمام. لانهم هادوك صحفيين في منابر. لكن المعلومة عندهم واحد عندهم واحد الخط تحريري معين، الله يسهل عليهم، ولكن باش انت تبغي تدوز مع مربوح وما تدوزش مع محمد امين، وتدوز مع البصري وما تدوزش مع بالعودي ولا شخص اخر، هذا كيولي يثير واحد القلق عند الصحفي، وكتخلق لك جبهة اخرى انت ما كنتيش في غنى عنها. تمام. لا.